يعرف قدر المصطفى عند ربه تبارك وتعالى الذي أرسل. ألا تعلم أن الله لم ينادي رسوله صلى الله عليه وسلم باسمه المجرد، بل وقد نادى على كل الأنبياء بأسمائهم المجردة. فقال تبارك وتعالى: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة، يا نوح اهبط بسلام منا وبركات، يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، يا موسى لا تخف، يا يحيى خذ الكتاب بقوة، يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. فلما أراد أن ينادى على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم قال تبارك وتعالى: يا أيها النبي ربك ينادي تبارك وتعالى بمحبة رسول الله عند الله. لم ينادي رسوله باسمه محمد، والله في كل القرآن من الفاتحة إلى الناس: يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، يا أيها المدثر قم فأنذر. سبحان الله. وما نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم باسم محمد إلا بقرينة الرسالة والنبوة. فقال تبارك وتعالى: وما محمد إلا رسول. الله أكبر. وما محمد إلا رسول. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وختم النبيين. الرسالة والنبوة مع الاسم محمد صلى الله عليه وسلم لمحبة الله لرسوله صلى الله عليه وسلم. قال تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. يتطاول الأقزام الكفار على المصطفى صلى الله عليه وسلم، على رسول الله صلى الله عليه وسلم. محبة الرسول صلى الله عليه وسلم لا تكون إلا باتباع سنة رسول الله. انتبهوا، ليس بالمظاهرات المجردة، لا أقلل عن شأن المظاهرات، لا، بل أقول ولا بد أن نتظاهر، أن نظهر حبنا أو حبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. بل المحبة لا بد أن تكون مقترنا باتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم عقيدة وسلوكا وحكما. أكرر هذا في كل مكان. تحب رسول الله، تتبع رسول الله، محبة رسول تتبع رسول الله. قال تعالى: قل يا محمد إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. تقول تحب رسول الله، اتبعت رسول الله عقيدة وسلوكا وحكما. أين عقيدة المسلمين في محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أما يسجدون للقبور؟ أما يدعون القبور؟ أما يستغيثون من القبور؟ أما يستعيذون من القبور؟ هذا محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كفر وإسلام. أن يلتقي هذا بذلك أيها اللاهون؟ محبة رسول وأنتم الناس كلهم من أمة رسول الله ينتسبون إلى الإسلام، يحملون أسماء الإسلام، يحشدون لدته برد. هذا خبيث والله جل وعلا. أقول ذلك من صميم قلبي، وأنا لست باكستان الذي يفعل ما يريد يفعله. هذا ليس محبة رسول الله أبدا.
يقول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تابعا لما جئت به. كل ما جاء مع رسول الله لا بد أن تتبعه، لا بد. محبة رسول الله عقيدة وسلوكا وحكما، لا بد أن نتبع رسول الله في دين رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الذي جاء بالإسلام وهو الذي جاء بالهدى. رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني عقيدة وسلوكا. أين عقيدة المسلمين؟ أين عقيدة المسلمين في المسلمين؟ كم من الناس، ملايين من المسلمين لا يزالون يسجدون للقبور ويعلقون التعاويذ في أعناقهم وأيديهم وأرجلهم. تسأله: يا أخي الكريم، أليس الله بكاف عبده؟ يقول: يه الله كافي الله كافي. تقول له: لماذا تعلق التعاويذ والله موجود؟ أليس الرسول هو الذي علمك بأن الله واحد؟ لماذا لا تتبع رسول الله في عقيدة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ البدعة، أصبح البدعة في الإسلام باسم محبة رسول الله. مولد رسول الله، يحتفلون بمولد رسول الله باسم محبة رسول الله. هذا محبة رسول الله. أليس أبو بكر أولى بكم أن ينقادوا حفلة مولد رسول الله؟ لما مات رسول الله كم من الصحابة احتفلوا بمولد رسول الله؟ أنى لكم هذه المذهب وأنى لكم هذه المسألة؟ كيف؟ هذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. بدعة وشرك وخلافات. محبة رسول صلى الله عليه وسلم بالبدعة. مولد، موسيقى في دين رسول الله صلى الله عليه وسلم، وندعي بمحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. مش ممكن أبدا المحبة إلا أن نرجع إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله على فهم السلف الصالح، ليس على فهم كل واحد، على فهم سلف الصالح، ليس على فهم كل واحد. لا، الكتاب والسنة على فهم الصحابة الكرام. انظر إلى هؤلاء الجبندية، هؤلاء البرروية، مشركون يستغيثون بالقبور ويعبدون القبور، هؤلاء المعتزلة، هؤلاء الأشاعرة، هؤلاء كل الفرق. أتعرفون أن أهل الحديث هم الذين يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أهل الحديث هم الذين يريدون رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنهم يقرؤون أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتبعون ما في الحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما في وقت، يقولون الآن ما في وقت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا المحبة الحقيقة لرسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا المحبة الحقيقة لرسولك صلى الله عليه وسلم. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. كلام كثير لكن ما